مساء الخير. إبراهيم شاب عنده 20 سنة وعايش في فرنسا من 10 سنين، وساكن في مدينة صغيرة في شمال فرنسا، وبيحكي قصة الرعب اللي حصلت معاه هو وأصحابه. كنا كل نهاية أسبوع بنسهر في بيت واحد فينا، كل واحد كان بيجي عليه الدور في يوم معين. المهم في ليلة كنا في بيت أحمد صديقنا، وكانت الساعة 11:30 بالليل، وقررنا إننا ننزل نتمشى بالعربية. كنا 5 أصحاب، اتمشينا لحد 1:30 الصبح، وبعدها اقترح علينا واحد إننا نروح لقصر مهجور نكتشفه، وده كان شغفنا دايما. وتم الاختيار لمكان في غابة بيبعد حوالي 45 دقيقة من المدينة، وقرب الساعة 2 الصبح دخلنا في طريق في نص الغابة، وكان مكان مخيف بشكل مرعب. واحنا ماشيين قطعت غزالة الشارع بسرعة. هو ممكن تشوفوا حاجة عادية، ولكن احنا اتخضينا. وصلنا لاخر الطريق وشفنا القصر في وشنا، بس كان لازم نمشي الحتة الباقية على رجلينا في الغابة عشان نوصل. كانت 15 دقيقة مشي. المهم واحنا بنص الغابة سمعنا صوت رجلين بتمشي، فوقفنا من الخوف، ولقينا بنت صغيرة خرجت من بين الشجر وقالت انها تايهة في الغابة، وسألت هل في مكان تنام فيه ولا لا، وكان شكلها مخيف. فقلنا لها اننا هنكلم الشرطة وهي تيجي تاخدك لأهلك، ولكن اول ما سمعت سيرة الشرطة قالت لا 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 خلاص، وسابتنا وجريت واختفت داخل الغابة. الصراحة كلنا خفنا وكنا عايزين نرجع للعربية ونمشي، بس جزء مننا شجعوا قلوبهم وقالوا لا، ما دام جينا لحد هنا نكمل لحد النهاية. اتمشينا لحد القصر ودخلنا القصر المهجور، ولحد ما وصلنا للقصر كنت بفكر في البنت اللي لقيناها، مستغرب ايه اللي جابها هنا وليه خافت من الشرطة. وكان قدامنا ممر كبير واخره سلم يطلعنا للدور التاني في القصر. مشينا في الممر وكنا سامعين صوت رجول ماشية. المهم طلعنا السلم، واول ما طلعنا صوت الرجول وقف، ولقينا حجر اترمى علينا. انا قلت يمكن حد مننا بيهزر عشان يخوفنا، ولكن كلهم اقسموا ان مش حد فيهم. فقررنا ان احنا نرجع تاني للممر عشان نمشي. واحنا راجعين لقينا مكتوب على الحيطة بالبوهية الحمراء اخرجوا فورا من هنا. اترعبنا وكنا متأكدين ان الكلمة دي ما كانتش مكتوبة واحنا داخلين، ولما لمست البوهية لقيتها كأنها لسه مكتوب بيها، وبهدلت ايدي باللون الاحمر. اترعبنا وجرينا لحد الباب عشان نخلع من المكان، وكنا سامعين ان حد بيجري ورانا، ولكن خوفنا نبص لورا. واول ما وصلنا لباب القصر لقيناه مقفول، واستغربنا مين اللي قفله. فنطينا من فوق السور بسرعه ورجعنا للعربيه، ولكن حتى واحنا بنجري في الغابه كنا سامعين حد بيجري ورانا لحد ما الصوت اختفى. لما وصلنا للعربيه دورنا العربيه ومشينا، وقررنا من ساعتها اننا مش هنروح الاماكن المهجوره دي تاني. قول لنا رايك، هل بتقتنع بالحاجات دي ولا لا؟ اعمل لايك للفيديو وفولو عشان يوصلك اي حاجه تنزل هنا، وهتلاقي الانستجرام بتاعي في الوصف لو حابب تتابعني هناك.